عليكم السلام. هذه الحلقة 221 من برنامجكم ملاحظات قرآنية، هو عنوانها ثكلتك أمك يا واد يا معاذ. معاذ بن أبي جبل على حسب ما بيروي الترمذي. الترمذي ده بقى راوي أحاديث متأخر، جه بعد البخاري وبعد مسلم، في بلد اسمها ترمز في آسيا الوسطى، وتفضل وألف الحديث ده. فبقول لك إن معاذ ابن أبي جبل بيقول: كنت مع النبي في سفر فأصبحت يوما قريبا منه ونحن نسير، فقلت: يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال يعني معاذ ما قرأش القرآن وعرف إيه هو العمل اللي يدخله الجنة ويبعده عن النار. ما عرفش إن المتقين هم الذين يدخلون الجنة، تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقي. ما عرفش الحاجات دي خالص، وراح بقى يسأل النبي من أول وجديد، يعني أخبرني بعمل يدخلني الجنة وباعدني من النار. قال: لقد سألتني عن عظيم. الله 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 الله. النبي بقى يعني قال له، طبعا النبي بتاعهم: قد سألتني عن عظيم. أنت عارفين من خلال القرآن الكريم أن النبي كان حين يسأل عن سؤال كان لا يبادر بالإجابة أبدا، وإنما ينتظر إلى أن ينزل الوحي يقول: يسألونك عن قل. لكن طبعا الهجس ده بقى بقول لك ان واحد بيسال، انا بقول ايه اخش الجنه، ايه اللي يخليني ادخل الجنه ويبعدني من النار؟ يعني راجل لسه بيحفظ جدول الضرب. طب انت سحبت يعني اذا فين القران بقى؟ المهم، فالنبي بقى قال له: قد سالتني عن عظيم. انت سالتني سؤال كبير جدا. الله الله الله. وانه لا يسير على من يسر الله عليه، تعبدوا الله وتشركوا به شيئا وتقوموا الصلاه وتؤتوا الزكاه وتصوموا رمضان وتحجوا البيت، يعني اللي بيقولوا عليها اركان الاسلام اللي بيقولوا عليها. ثم قال: الا ادلك على ابواب الخير؟ الصوم جنه يعني وقايه، وصدقه تطفئ الخطيئه كما تطفئ الماء النار، وصلاه الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم الى اخره. ثم قال: الا اخبرك براس الامر كله وعموده وذروه سلامه؟ قلت: بلى. قال: راس الامر الاسلام وعموده الصلاه وذروه سنامه الجهاد. ثم قال: الا اخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بلى. قال: فاخذ بلسانه، يعني طلع له لسانه، ماشي، وقال: كف عليك هذا، يعني وقف ده. فقلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به؟ قال: ثكلتك أمك يا معاذ. ولا يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. حكاية ثكلتك أمك يا معاذ، أنا كنت وأنا طالب في الأزهر الثانوي كنت بستكتر إن النبي يقول لواحد: روح يا شيخ ربنا يعني تروح يعني ثكلتك أمك. يعني كلمة بايخة قوي. ازاي يعني ده؟ يعني النبي على خلق عظيم، ازاي يقول لواحد صاحبه من اصحابه: ثكلتك امك؟ يعني فجعت فيك امك، يعني مت وقعدت تصرخ عليك. وبعدين: ثكلتك امك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم او على مناخرهم الا حصائد السنتهم؟ يعني معنى كده ان ممكن جدا بقى واحد يقول كلمة ويدخل بها النار. ده مش صحيح. ليه؟ لأن في توبة، ولأن يعني المتقون هم الذين يتوبون، التوابون والأوابون. ده بيتوب. إذا قال كلمة غلط وبعدين تاب، ربنا سبحانه وتعالى يغفر. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. فمعنى بقى ان واحد قال كلمة يقوم يتحط في النار لغاية لما النار تيجي على مناخيره، ده كلام هجس وهلس وأكاذيب وخرافات. وبعدين يعني الأخ معاذ بن أبي جبل ملوش أي علاقة بالأخ الترمذي اللي روى الحديث ده. يعني معاذ بن أبي جبل على حسب ما بيقولوا ان هو النبي بعته الى اليمن وقعد مده طويله في اليمن الى اخره. الاخ اللي هو الترمذي اللي روى هذا الحديث ده راجل من الرواه الحديث المتاخرين بعد البخاري ومسلم، وكان في اسيا الوسطى. ايه اللي عرفه الكلام ده؟ طبعا من السهل جدا
والحديث ده ما جاش قبل الترمذي، هو الترمذي اللي عامله. ان الترمذي قعد كده جنب الحيطه واعمل اسناد، قال لك روى فلان عن فلان عن فلان عن فلان عن معاذ بن جبل انه قال كذا وكذا. ده دين قائم على الكذب. اهلا بكم احبتي في برنامج لحظات قرانيه، وفي قناتنا أهل القرآن وفي موقعنا أهل القرآن. لا تنسوا المشاركه بشير ولايك، وعليكم السلام.